لا فيكتوار هي البليز امبورطون يا سي شيخي. نعم. بور كومونسي حنا نقولوا لهم مبروك عليهم وفيليسيتاسيون بور تو الموند، جوار ستاف ديريجون، لان كما يقول لك فرحوا تو الموند. نعم بن شيخ، عندي مده ما شفتكش سعيد بالمنتخب مثل اليوم. هل هذا المنتخب يعني وصل لحد التوقعات تاعك وانت راض عليه كل الرضا؟ دركا راضي لان جا طالع بالعقل، لان مع الكينيا نقعد توجور نقول ما درناش كرو ماتش ولو ربحنا 2-0 جو كروا. نعم. ما درناش كرو ماتش، دونك سيتي تري امبورطون البروميي ماتش لا فيكتوار، ما تلعبش مليح. نعم. باسكو ايماجين العكس، كان درنا ماتش نول ولا غير نعم. ماتش نول، اللاعبين يولي يقعد لهم الشك تاع اللي كان عندهم قبل اللاعبين. نعم. ومن بعد يا دو فيكتوار، دونك ليكيب هاي خلاص ولا تاخذ الثقه، سي دو لاسيورونس و سي تري امبورطون كي يكون الفريق ياخذ الثقه. انت قلت من قبل، سقسيت حسين ولا موسى مش عارف، قلت علاش هذا الفريق كان يخسر من قبل. ما تنساش بلي هذا الفريق براتيكمون تبدل. شوف بونجاح بالناصر بالليلي عطال بالعمري، والناس اللي هو يدخل كل ما يدخل او يسجل. نعم. هذه تغيرت. وسكي امبورطون زوج حوايج على حساب رايي امبورطون في هذه ليكيب. لا ديفونس ولات كومون بلوز او موان مليحه، دافع مليح. نعم. والميليو تيران اللي تغير كومبليتمون. كان عندنا ميليو تيران يسوي كلاس، يجيب منا رجع منا حتى يعينها كاع يتيك. نعم. فهمت؟ ما كان يجيب والو فايده لا للدفاع لا للهجوم. نعم. فهمت؟ هذا الميليو تيران تغير، فهمني؟ نعم. ملي تغير كومام ليكيب. عندنا ميليو تيران كي بن ناصر اللي يلعب مليح كرة القدم ويعرف كيفاش يجيبها، كيفاش يمشي، كيفاش ياكسيليري وقت اللي يحبط ويعاود يطلع. نعم. وان فغولي اللي ترافاي فريمون تري بيان كان في البوست ديالو. يبقى قديورا انا معروف تاع دميك وكذا، بون تكنيكمون ليميتي، ولكن سور لو بلون ديفونسيف ولونجاجمون وكذا راهو يجيب. نعم. دونك راهو ينفع، سي اون بون شوز. انا نقول الفريق، علاش قلت لك انا كي بدينا والبارح كي كنا نهضروا في ليميسيون. نعم. كنت نقول لك هاد ليكيب تسهل لنا لخاطرش تلعب بالون. تلعب بالون سي با اون ايكيب لي ديغاجي وتلعب دميك وكذا، سي تلعب والو سيتي با دونجورو في لا سيرفاس. نعم. براتيكمون ما مبولحي ابار لي روتري مع لافا وكذا، مي سهلت لنا اللعب لانها تلعب بالون. حنايا كنا نو سولمون ندافعوا احسن، اون ايتي بوكو بلوز افيكاس عليهم. حنا دو باس تروا باس رانا في الكون تاعهم. نعم. اي جو بونس كو لا ديفيرونس اللي لا. قلت لك حنايا بلي جيتي كونفيون لان عندنا فريق احسن منهم يلعبوا كره. انا نحب لي زيكيب اللي يلعبوا هكذا كره وكذا ما تخافهمش. قلت لك اون ايتي كونفيون اي سي اون بيل فيكتوار اونكور فيليسيتاسيون. انا دركا علاش قلت لك كي راحت مصر والمروك نورمالمون عندنا رجل ديجا في لا فينال، ديجا رجل وحده كاينه في لا فينال. خساره كبيره بن شيخ بهذا الفريق وبهذا المشوار لحد الان، وكان ما نوصلوش على الاقل المباراه النهائيه. هي شوز اللي يعرفوها لك اللاعبين والصطاف. نعم. يا انا لي على حساب رايي يكملوا يلعبوا دركا ما يخموش كاع او كايتيليميناو، يديروا في بالهم بلي داروا باركور شباب وكلكو سوا لو ريزولتا اوني ديريرو باسكو يا دي بون ريزولتا. نعم. نعم. تفضل موسى. نحب نزيد حاجه بارابور لو بوان فور تاع الفريق الوطني تاعنا هنايا. نعم. كي تشوف باغ اكزومبل المجموعه كامله او ديبي خطره يخرج واحد ولا زوج كي سور دو لو كيما لا بروميير ميطون كنا شفنا بالليلي بونجاح يبوزي سور لاتاك. مي كي يكونوا هما باغ اكزومبل اون مي فورم يقدر يخرج لك واحد اخر. اون دوزيام ميطون شفنا باغ اكزومبل بالليلي نقص في الريتم ديالو شويه بارابور لا فاتيك سي نورمال، عنده شحال ما لعبش. بالناصر لابخي الغولي محرز لابخي الغولي ثاني كي مارك ان دوزيام بيوت وكاع. سي بور سا هادو سي دي بوان نعم تري بوزيتيف. نعم. لدينا احصائيات المباراه نشاهدها سويا حتى نتعرف ونقترب اكثر من مردود اللاعبين واداء كل فريق في هذه المقابله. اذا الاستحواذ على الكره 53% لغينيا، 47% للجزائر. كانوا شويه افضل منا في الاستحواذ على الكره لانهم كانوا خاسرين في النتيجه، كان يجب عليهم ان يبنوا اللعب. المحاولات على المرمى 11 لغينيا و9
للجزائر. المخالفات 20 مرتكبة على غينيا و17 على الجزائر. الركنيات 3-3، التسللات 5 على الجزائر وواحد فقط على غينيا. طبعا بطاقات الصفراء 2-1. وبالنسبة للفعالية كما قلنا المحاولات على المرمى 11 لمنتخب غينيا و9 للجزائر. يعني هذه الإحصائية لم تقنعني كثيرا. أعتقد تسديدات على المرمى، أعتقد بأنه سان محاولة المرمى والتسديدات أعتقد بأنه الجزائر كانت أكثر. لا حسين؟ لا